الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا حتى 24 من مايو، في واحدة من أقوى موجات الضربات الجوية الروسية، شهدت أوكرانيا ليلة نارية استهدفت فيها روسيا عشرات المواقع داخل كييف ومحيطها، بما في ذلك مصانع دفاعية ومراكز أمنية ومستودعات لوجستية وحتى مناطق صناعية مرتبطة بتطوير وإصلاح المعدات العسكرية. السؤال الأهم: هل كانت هذه الضربة مجرد رد انتقامي أم أنها بداية حملة روسية منظمة للضغط على البنية الصناعية العسكرية الأوكرانية قبل مرحلة جديدة من الحرب؟ تابعوا التفاصيل في هذا الفيديو حتى النهاية. سنتحدث حول الأهداف ونبدأ بما حصل. خلال الليل شنت روسيا هجوما بما يزيد عن أكثر من 110 صواريخ، مع تقارير عن استخدام صاروخ أورشنيك الفرد صوتي الذي لطالما يتحدث عنه الروس في الفترة الأخيرة كأقوى الصواريخ. الهجوم لم يكن عشوائيا، بل بدأ أنه يركز على الصناعات الدفاعية، منشآت الأمن والاستخبارات، مراكز الصيانة والإمداد، قواعد جوية ومستودعات لوجستية. الهدف الأول كان مصنع أرتيم الدفاعي في كييف. يعتبر هذا المصنع أحد أهم منشآت الصناعات العسكرية الأوكرانية، ويرتبط بإنتاج وصيانة الصواريخ والأنظمة الجوية وبعض مكونات الذخائر. روسيا على يبدو تعتبر هذا المصنع جزءا أساسيا من قدرة أوكرانيا على مواصلة الحرب طويلة المدى، خاصة مع استمرار الدعم لها. وبالتالي الموقع كان قد تعرض لأربعة صواريخ باليستية من طراز اسكندر آم، أو مزيج من صواريخ كروز مع طائرات مسيرة. لا توجد حتى الآن أرقام مؤكدة رسميا أكثر حول الضربات أو الصواريخ التي أصابت المصنع، ولكن كان هناك ضربات مكثفة في محاولة للضغط على موضوع إصلاح الذخائر، إنتاج مكونات الصواريخ، وصيانة أنظمة الدفاع الجوي. الهدف الثاني كان في اتجاه بوديلسكي. هنا جرى استهداف جهاز الأمن والاستخبارات الأوكراني، استهداف مقره في منطقة بوديلسكي يحمل رسالة سياسية يمكن مقاول وأمنية واضحة. روسيا تحاول على الأرجح كانت تعطيل غرف التنسيق الأمني، إرباك عمليات معينة، الضغط النفسي على القيادة الأوكرانية. جرى استخدام صاروخ أو صاروخين في هذا الاتجاه، مع طبعا عدد من المسيرات لتشتيت الدفاعات الجوية الأوكرانية. طبعا هذا النوع من الأهداف عادة لا يقصف إلا بعد جمع معلومات استخباراتية دقيقة. أيضا فيما يتعلق بالضربات، الهدف الثالث كان منطقة إصلاح السفن في كييف. رغم أن كييف ليست مدينة بحرية، فإن بعض منشآت الإصلاح والهندسة هناك تستخدم لتجميع صيانة معدات عسكرية ومولدات وأنظمة تقنية. على ما يبدو كان هناك اشتباه باستخدام المنطقة لصيانة زوارق مسيرة، معدات هندسية، أنظمة مرتبطة بالحرب الإلكترونية. ضربات كانت مكثفة بعدد من الصواريخ بهذا الاتجاه. الهدف الرابع كان مصنع راديكال الكيميائي السابق. هذا الموقع كان مصنعا كيميائيا قديما. خلال الحرب على يد جرى إعادة تجديده واستخدام أجزاء منه كمخازن أو منشآت صناعية مرتبطة بالعمل العسكري. طبعا على ما يبدو كان هناك نوع من مخازن الذخيرة أو الوقود في هذا الاتجاه. وأيضا استخدام الموقع لتجميع المسيرات أو المعدات العسكرية. استهداف المنشآت الصناعية المهجورة أصبح نمطا متكررا لدى الروس. يعتقد دوما أن الأوكران يستخدمونها في أعمال معينة يتم إحيائها من جديد واستخدامها في هذه الحرب. أيضا كان هناك ضربة باتجاه منطقة دانيتسك الصناعية. هذه منطقة تعتبر من أهم المناطق الصناعية شرق كييف، والتقارير تشير إلى ضربات متعددة داخل المنطقة. على ما يبدو كان هناك اعتقاد أنها تحتوي مستودعات ذخيرة أو ورش صيانة أو مخازن الطائرات المسيرة أو نقاط تجميع للمساعدات التي تحصل عليها أوكرانيا. طبعا كان هناك بعض الانفجارات الثانوية بعد هذه الضربات. طبعا استخدام عدد من الصواريخ مع موجات من المسيرات. ومن أكثر الضربات التي تعرضت يمكن قول من أكثر الأهداف تعرضت الضربات خلال هذا الهجوم. طبعا أحد المصانع ومصنع ريلي أنتلبري وأوتوماتيكي، هذا الموقعان هما يرتبطان تاريخيا بالإلكترونيات الدقيقة وأجهزة القياس والتحكم الصناعي. هذه المنشآت قد تكون مرتبطة يبدو بأنظمة توجيه، معدات اتصالات، إلكترونيات عسكرية، إصلاح معدات غربية. كان هناك تركيز روسي بشكل متزايد على الضغط على البنية الإلكترونية الأوكرانية، لأنه كما تعلمون الحرب الحديثة تعتمد بشكل هائل على الاتصالات. في موضوع
الطائرات المسيرة، أيضًا أنظمة الاستهداف والحرب الإلكترونية، وبالتالي هناك محاولات للضغط على هذه المواقع والمصانع التي تساعد في ذلك. أيضًا فيما يتعلق بأحد المواقع، كان هناك أحد المواقع قد أثار جدلًا، موقع تجاري جرى استهدافه هنا. بعض المصادر كانت قد تحدثت أنه كي يستخدم كمركز تقني أو لوجستي، فيما الأوكران يقولون أنه منطقة مدنية تضم شركات ومكاتب تجارية جرى استهدافه بعدد من الصواريخ. لا معلومات إضافية حول هذا الأمر. النقطة الأخرى التي جرى استهدافها هي مستودع ATP كورباكييف، مستودعات شايكا. كان هناك ضربات مكثفة على المستودعات في الفترة الأخيرة، مستودعات اللوجستية. أيضا كما تلاحظون هناك حاجة لأماكن للحصول على منكم قول أماكن معينة يتم من خلالها تخزين هذه الذخيرة أو الوقود أو أي مساعدات تأتي إلى المنطقة، وبالتالي هناك ضغط كبير عليها بشكل هائل. أيضا كانت إحدى أولى الضربات التي وصلت خلال موجات الصاروخية الروسية هي قاعدة ستاروكوستانتينيف. هذه القاعدة الجوية تعتبر من أهم الأهداف بالنسبة لروسيا. يعني من تابع حرب روسيا وأوكرانيا يعلم كم تعرضت للضربات. هي تحتوي على طائرات سوخوي، صواريخ. طبعا جرى الشك دوما أنها كانت يتم استخدامها لطائرات F-16 مرتبطة بعمليات الطائرات F-16 هناك، مع محاولات دوما كان هناك ضربات لاستهداف محيطها، حتى جرى استهدافها بصواريخ كينجال وصواريخ أخرى مختلفة من قبل القوات الروسية. هذه القاعدة كبيرة وهامة للغاية، وبالتالي هي بناء قوم متين. لذلك الضربات في حال لم تكن البعض يسأل لماذا لم تتعطل أو لماذا لا يتم تعطيلها. هي تحتاج إلى نوع من الضربات المستمرة المتكررة، ولكن دوما الأوكران يحاولون حين تحصل ضربات الإصلاح فورا، ويحصلون دوما على المساعدات في عمليات إصلاح المدرجات والمطارات من الدعم الذي يحصلون عليه من دول معينة. أيضا فيما يتعلق بالضربات كان هناك أهداف أخرى جرى استهدافها في مناطق كروبيفيتسكي، جيتومير، طبعا بلا تسيركفا، حيث هنا كان هناك حديث أن صاروخ أورشنيك طال المنطقة هنا جنوب كييف، وفي اتجاه أوديسا وشمال غرب بولتافا وجنوب دنيبرو. ويبدو كان هناك ضربات مكثفة لتركيز تشتيت الدفاعات الجوية، ضرب المطارات الاحتياطية، واستهداف مواقع تخزين متنقلة، وإرهاق منظومات باتريوت وناسانز. لماذا اعتبر البعض هذا الهجوم مهم جدا؟ لأن روسيا انتقلت تدريجيا من استهداف البنية التحتية للطاقة بموجات كبيرة إلى استهداف بموجات كبيرة أخرى سلسلة الإنتاج العسكري، مراكز التطوير التقني، البنية اللوجستية، منظومات القيادة والسيطرة، كما لاحظتم الأجهزة الأمنية، إضافة إلى الأمور الأخرى التي تحدثنا عنها في هذا الفيديو. أحبائي، الأوكران كانوا قد أعلنوا عن انطلاق نسبة كبيرة من الصواريخ والمسيرات، لكن الهجوم كان كبير. تحدثنا عن أكثر من 110 صواريخ مع مئات المسيرات. طبعا هذه الضربات قد تظهر تفاصيلها لاحقا أكثر فأكثر. أنا ذكرت فقط هذه الضربات، هذه الأهداف. علينا الانتظار. الأمر لم يكن سهلا، وبالتالي أحبائي يجب متابعة الأمر بدقة. تابعوا التفاصيل دوما عبر الاشتراك في القناة، الانضمام للقناة، ومشاركة الفيديوهات ليستفيد الأصدقاء. وشكرا على وقتكم الثمين، وإلى اللقاء بفيديو آخر.